عليكم. احنا الان كنتواجدوا في حي جبل درسه. كاين واحد المبادره ديال صباغه واجهات المنازل اللي تكلف بها الاخ رضوان عبد السلام جزاه الله خيرا، اللي تكلف بها من المال الخاص ديالو. تقريبا واحد 60 ديال الدار تقريبا اللي صبغنا هنايا في المده ديال 3 شهور من قبل رمضان. حنا هنايا وفر واحد فرص الشغل اللي تقريبا 7 بينا حنا خادمين انا ومعايا 6 دراري. صراحه المبادره كنشكر عليها بزاف. ما كرهناش المبادره هذه تعمم في جميع الاحياء ديال تطوان. نضربوا عصفورين بحجر واحد، نوفروا فرص للشغل للشباب ويتحركوا والصيفيه هذه ويصنعوا شنو كاين، وفي نفس الوقت يسكفوا على الحوام وتكون الحوام نقيين. وكنحيي السكان ديال الحي هذوما تعاونوا معنا وشكرا لهم بزاف. والله يا ودي الحومه دابا رجعت تبارك الله. النور ما رجعتش على الحومه، رجعت للزياره والجامع ان شاء الله. ما فيه الجامع ديالي هيفيني هو مسكين قايم بها، هو قائم بالواجب. الله يجازاه بخير، الله يخلي عدلنا جميع المسائل ان شاء الله ويوقف معنا وجميع ما نوقف عليه يقوم بالواجب معنا ان شاء الله. رضوان مسكين الله يجازاه بخير، الله درجه عاليه نشطنا الحومه كيقوم عليكم. احنا من حي جبل درسه الحومه الاخ رضوان بن عبد السلام جزاه الله عنا جزاء الخير. سباغ لنا الحومه والمبادره ديالو جيده وكيوقف مع الناس الحومه وسباغ اكثر من 60 دار تبارك الله. الله يجازيه بالخير والحمد لله. كيعاون الشباب على الخدمه وكيعاوننا حتى حنايا في الحومه، وكنتمنوا الاحياء جبل درسه كاملين يكونوا بحال هيدا. هذا المنبر هذايا كنحييو الاخ رضوان شكرا بزاف، وكنحييو على هذه المبادره اللي عدل وعلى هذه مبادره الصباغه اللي عدل، وكنشكروه بزاف بزاف بزاف. والله يرحم له الوالدين، وكيعاون الدراويش وكيعاون اللي محتاج. والله يسهل عليه وعلى جميع المسلمين، والله يوفقه في حياته. كنشكر رضوان على هذا الشيء اللي صبغنا الحومه، كيعاون الشباب كيعاوننا كاملين حنايا هنايا، كنشكروه بزاف. المبادره واعره صراحه. الحومه كانت مهمشه بزاف، دابا الحومه واعره نقيه فهمتي، دائما كيسيقوها دائما كيشطبوها. تبارك الله على رضوان. كنشكركم بعدك على هذه الالتفاته هذه، وهذا مزيان. هذا الناس ديال الاعلام خصهم يكونوا هكذا دائما ينشروا الحاجه ايجابيه، ومن الحاجه الايجابيه اللي بالتوفيق الله عز وجل اننا تيسر لنا اننا نصلحوا هذا الحي هذا كامل، وكذلك نصلحوا الجدران والصباغه والحمد لله. بدينا في عام 2020 من ديك الوقت وحنا على الاصلاح تسالينا هذا الشيء هذا كامل، والشارع ديالنا او الدرب ديالنا وزيد عليه حتى درب اخر والثاني. انتم كما شفتوا داك الشيء هذاك. ايوا الله يجازي بالخير الشباب اللي وقفوا معنا، والحمد لله كانت فرص شغل. انا كما قلت لكم بان اكثر من 30 واحد اللي خدم معنا، وكذلك حتى المسجد ديال الحي حتى هو عاودناه من جديد، وكذلك الجهه ديال النساء المصلى ديال النساء، والحمد لله. ونتمنى هذه البادره او هذه المبادره هذه تكون في احياء اخرى، والناس ديال الحي يستاهلوا. يعني اي واحد في شي حومه خصوصا من يكون ربي يفتح عليه ويسر له الامور وربي يرزقه، خصو يتفكر الناس ديال الحي ديالو حتى هما يكون عندهم نصيب من هذا الخير هذا. وديك الشيء اللي كان الحمد لله يعني توفقنا اننا نقوم بالاصلاح ديال الحي كامل، والصباغه كذلك موحده، وكذلك عاوننا بزاف ديال الديار ديال الجيران هنا، بدلنا لهم الابواب وشراجم اللي كانوا مهرسين مدريين، والحمد لله على كل حال، والفضل الله عز وجل.